السلام غزلان، كيف نتوما؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ الناس تفاس عندكم الصهد ياك؟ بوكريشه شرا la piscine زنوبه. صراحة ديك ال bébé كتعجبني، فرحت لها تعوم بعدك تبرد شوية. انا نخليكم مع الفيديو واحسن لقطات ديال هاد السيمانة اللي ضحكوني، وسعاد اللي عملت tattoo الشفايف ديالها، ديك الماكياج اللي ما كيزولش. المهم خليو لي تعاليق كي جاتكم سعاد وما تنساوش اللايكات، الله يرحمكم الوالدين. شكرا بزاف. راني ساليت داك الشيء اللي كان كيصاوب ليا كيما شفتوا قبيلات بداك الالات، غير سكتوا راه كنت راه عرفتي قطعت الصوت وهضرت في الميكرو. دابا كنهضر معكم يعني بالصوت ديالي مباشرة، ومعايا الاخت ها هي خدوجة تبارك الله، ولات الصالون ما شاء الله، وحتى ولدها انوار هي وياه بارك الله فيك الله يحفظك. ها هي خدوجة. المهم شتي نمرتها انا نخليها لكم ان شاء الله في الفيديو اللي بغى يتواصل معاها. شتي راه ماشي هذه النتيجة النهائية، هذا produit، اييه هذا produit داروه ليا. كانوا بخير وكتكون انت اييه انسان ابن بيئته داكشي. اما تفيقي تلقايهم تما مغوبشين، واخا تكوني انت فرحانة انت غتغوبشي والله. ولا بعدا ما فيه ما يدير ما فيه بابا هذا النهار نوضوا ديروا لبسوا يلاه مشيو وعفسوا باش كنبقى لك ديك اليوم. ان شاء الله واحد المفاجاة سعاد ب look جديد ياك سي ادم. عجبتكم الشيطه اللي دارت ماماك هذا النهار؟ المهم هذا النهار غادي نشارك معكم واحد التقطيعه درتها الشعر ديالي، انا عجبتني، انا اختاريتها راكم عارفين سعاد كيعجبها داك الشيء très simple. غادي نوقف باش نوريكم ال look الجديد. قلت لكم واحد ال look غادي نصوبو هذا النهار هذا في راسي وغادي نشاركو معكم. هانتوما صوبت واحد الكاريه طويلة ماشي قصيرة، كاريه طويلة. المهم انا عجبني نقطع شعري carré طويلة، كيعجبني صراحة ال carré كيجي كيدب، وال carré ما عمرو كيموت، classe ال carré كيعجبني انا بزاف. وبارطاجيتو دابا معكم تقولوا لي كي جاكم ال look الجديد ديال الشعير ديالي. ودابا ضيا ادم معايا فيما مشيت انا وياه، ولكن ما بقاش تينينيني هينينيني يحسب لا انا راني كنركع لها، ما عمرني نركع لها ابدا، ما نركعش انا لبنتي. فبنتي اللي خصها تحترمني وخصها تقدرني وتقدر المواقف ديالي اللي انا كنعيشهم، وهي تطلب مني السماح وطلب مني هادشي اللي دوزات عليا. وديك الساعة الا هي تعاملت معايا معاملة مزيانه، فانا ماشي بنت الحرام، على الاقل يكون واحد السماح واخا غير المهم راه ربي اللي عالم على القلب، ولكن على الاقل انا ماشي راني يهودية. انا ما نبغيش راسي الحبس، ما نبغيش راسي الاذى، وعندي وليداتي تابعيني صغارين وانا مسؤولة عليهم وفاطمة زهره، ولكن ما بقاش تينينيني هينينيني يحسب لا انا راني كنركع لها، ما عمرني نركع لها ابدا، ما نركعش انا لبنتي. فبنتي اللي خصها تحترمني وخصها تقدرني وتقدر المواقف ديالي اللي انا كنعيشهم، وهي تطلب مني السماح وطلب مني هادشي اللي دوزات عليا. وديك الساعة الا هي تعاملت معايا معاملة مزيانه، فانا ماشي بنت الحرام، على الاقل يكون واحد السماح واخا غير المهم راه ربي اللي عالم على القلب، ولكن على الاقل انا ماشي راني يهودية. انا ما نبغيش راسي الحبس، ما نبغيش راسي الاذى، وعندي وليداتي تابعيني صغارين وانا مسؤولة عليهم وفاطمة زهره، ولكن ما بقاش تينينيني هينينيني يحسب لا انا راني كنركع لها، ما عمرني نركع لها ابدا. انا ما نبغيش راسي الحبس.